انتوا ايه اللي موقفكوا كده؟ مش عندكوا لكتشر؟ ما الجامعة موقفة كل حاجة لحد ما يخلصوا التحقيق بتاع آدم ومروان ودليدة. تحقيق؟ تحقيق ايه؟ هو حضرتك ما شفتيش الفيديو؟ فيديو ايه؟ وريني. طب بعت لنا كلنا. هكرت النتورك بتاعت الجامعه تسال الامتحانات؟ مش هاك يا جماعه، بس كنت بدخل النتورك عادي وبشوف الامتحانات. يا قوي فهمنا بقى كل ده انك مجتهد بقى وبتذاكر وانت اصلا بتعمل كده. انا مش قادره افهم انت كنت عمال تدافع عن العيال دي قدام زمايلك ليه؟ انت مصدق انهم بجد ما عملوش حاجه؟ دكتوره انت مش بتعملي التحقيق؟ خلاص ادينا هنعرف ايه اللي حصل وعلى اساسه هنتصرف. دي مش بس جريمه، دي كمان مصيبه. الله اعلم اللي دخل وشاف الامتحانات ده دخل على مين وشاف ايه تاني. انت لو عندك اي حاجه خايفه منها يبقى شيليها. انا مش بتكلم على الداتابيس بتاعت الجامعه، انا قصدي على بياناتنا احنا، حياتنا الشخصيه. والله اعلم بقى العيال دي خيالهم وداهم لغايه فين. العيال دي ضحيه. ضحيه لايه ان شاء الله؟ من اللي انت خايفه منه. في حد بيتجسس علينا. ايه؟ مين اللي قال لك كده اصلا؟ كل اللي اعرفه ان اي حد من الاولاد اللي حوالينا دول ممكن يكون بيتكلم معاه، بيكلمهم من اكونت اسمه اتينا. محدش عارف هو مين، بس احنا هنلاقي طريقه نوصل له. احنا؟ انتوا مين يعني؟ انا وهشام خطاب. نهار اسود، انت لسه بتتعامل مع الواد ده؟ في ايه؟ انت ناسي مشاكله، مصايبه، سمعته اللي زي الزفت. بس هيفضل طول عمره ذكي وعبقري. لولا حكمك عليه وعلى حياته الشخصيه كان زمانه مكاني في القسم. مكانك ايه اللي في القسم؟ ده ساقط 3 سنين. حياته الشخصيه كان بيتعاطى مخدرات وبيجيبها هنا في الجامعه. دي اقل حاجه كان ممكن يعملها بعد اللي حصل. ومحمود الله يرحمه كان صاحبه الانتيم، واحنا اتعاملنا مع الموضوع عادي ان محمود انتحر وخلاص. ما فكرناش حتى في اصحابه ولا دفعته ازاي تاثروا بالموضوع ده. مش فاهم ليه بتفتح تاني مواضيع اتقفلت من 4 سنين؟ ما خلصنا بقى خلاص. ممكن لو سمحت تديني فرصه احاول مع هشام بره نطاق الجامعه اننا نوصل للمجنون ده؟ لا. ليه؟ انا اللي هكلم هشام. كل الناس عرفت خلاص؟ انت كنت عارفه ان ده هيحصل؟ ما كنتش احب انه يحصل طبعا، مش عشان انت ما غلطتش، بالعكس عشان خاطر مامتك ما تتقهرش عليك. انا اللي استاهل؟ بس هو برضه ما كانش بعت الفيديوهات لكل الناس. هو عايز ايه وبيعمل كده ليه؟ عايز يشككني في كل حاجه حواليا، عايز يكره الناس كلها فيا. كان دايما يضغطني، كان دايما يقعد يبعت لي ويسالني ويقول انت متاكد؟ انت متاكد فعلا؟ هو وصل لك ازاي؟ يعني اول مره اكلمك فيها امتى وفين؟ كان دايما بيقول لي ان بابا عايز يشوفني بني ادم كويس بيشيل مسؤوليه. اول ما كلمني كنت بتهرب منه وما كنتش برد عليه، لحد ما لقيته بيقول لي انه عارف موضوع ان انا بسرق الامتحانات. وعارف اكيد انك بتسرق الامتحانات عشان خاطر انت عايز تبقى احسن واحد في الدنيا زي ما باباك الله يرحمه كان عايز يشوفك. وماما دي اكتر حد تعب معايا حقيقة. انا نفسي افرحها وابسطها قوي. ممكن اطلب منك طلب؟ ممكن تقولي لمي ان انا بجد حبيتها؟